محمد، يعني ما شاء الله زي ما قلنا والتقرير وضح، انت بدأت مشوارك الاحترافي في لعبة كرة الطائرة في سن صغير جدا، سن 17 سنة. فأكيد ده كان معاه يعني ملابسات ليك. ازاي بدأت لعب كرة الطائرة وليه تحديدا اخترت كرة الطائرة؟ والله بسم الله الرحمن الرحيم. هو العكس، هو المفروض في كرة الطايرة لازم ابدا وانا صغير، لازم ابدا وانا مثلا 5 سنين 6 سنين كده. لكن بدات وانا عندي 17 سنه، ده كبير جدا. يعني اي حد بيبدا بعد سن ال 15 سنه ما ينفعش يلعب درجه اولى، في حالات نادره جدا يعني. فطبعا انا بدات 17 سنه، كنت ماشي جنب النادي، كنت رايح اجيب حاجات عاديه جدا مع اهله وكده، ففي مدرب كده اسمه كابتن عادل محمد علي. انا مش هنسى يعني الموقف ده. فقال لي، كان نادالي كده وقال لي انت عندك كام سنه؟ وما شاء الله كنت طويل، انا كنت 2 متر و5. فنادالي ومش عارف ايه، فقال لي تلعب طايره؟ قلت له، فوالدي قال له العب اي حاجه. فقال له العب في الزمالك. فوالدي طبعا فرح جدا رغم ان والدي اهلاوي يعني. ف... فطبعا قال لي طب تعالى بكره ان شاء الله ونتكلم معاه كده يعني. فطبعا رحت تاني يوم وقعدت معاه وبعت لي الكابتن حسن محرم. طبعا المدرب كابتن حسن محرم ده صاحب يعني اكبر مدرب ليه فضل عليه بعد ربنا سبحانه وتعالى. هو المدرب اللي حببني في اللعبه. فطبعا طبيعي جدا لما اي لاعب يحب حاجه بيبقى نفسه يوصل لاحسن حاجه. طبعا كنت يعني كنت بتمرن صبح وليل كل يوم وكده لحد يعني ست شهور لعبت درجه اولى في النادي. يعني 17 سنه كنت 18 سنه او قبل 18 لعبت درجه اولى في الزمالك. بعد كده لعبت منتخب مصر ناشئين شباب اولمبي 23 سنه منتخب اول. الحمد لله يعني واحده واحده يعني بقيت لعيب كويس يعني الحمد لله. لا ثواني.